في مناسبة رحيل قيثارة الطرب ناظم الغزالي أذكره في كلمات: صوت قوي بالألحان يطربنا يا صوت بغداد، في أي عصر كنت موجودا، من قتلك، من اكتشف صوتك، صوت رخيم تعجز الآلات تروضه، غنيت للفجر وللغروب وللتنور، والخبز يشكو من تغزلك بمن تخبزه، والشمس ذكرتها حين وقت الغروب، يا ناظم الشعر في عهد مضى، هل الشعر والأغاني وهجا وعهدا بعد رحيلك، يا ناظم الأشعار في صوتك درر تغنيها تعيد صيانتها للأذهان بكل جمال وإتقان، كل أغانيك في الأرشيف محفوظة، يا صوت أطرب كل سامعه، صوت جميل مع الآهات يسحرك، أردت أن أذكرك في كلمات في ذكرى رحيلك حين الوقت ينساك، يا صاحب الفن العريق والذوق الرفيع، عشت غريبا ومهموما وحزين، لكنك كنت ترى نجاحك بعيون الناس يبهرك ويسعدك قليلا، وهذا سر نجاحك وإبداعك، عشت وحيدا بالرغم من التفاف الناس حولك، لكنك مع ترانيم العود سارحا، يا باني النهضة الفن العراقي بصوتك، صوت قوي بتار كالسيف حين الوغى تشتد، في ذكرى رحيلك أو ذكرى مقتلك نضيء الشموع ونمسح الدموع ونبكي عليك حزنا وآهاتا وطربا، نشأت يتيما وحيدا، صحيح أنك في مجال الفن صيتك عالي، لكن لحظة وفاتك للناس غامضة، نهر الفرات يسأل عنك، ونهر دجلة قد غرق بدموعه حين عرف أن ناظما قد رحل، حتى وفاته للناس مريبة، من قتل زرياب العراق وأهلكه، هل للنساء يد في مقتله، أم أنه يومه وأجله انقضى وانتهى، عاش متيم بالألحان مفتون ويتبعها، ومات غريبا وحيدا لا يعرف من هو قاتله، لله درك يا محبوب كل الجماهير، بقيت مع الناس زمان تحكي لهم حكايا الفن والعشق ثم تغنيها، وصار صوتك أنس للناس وطربا يطرب كل جمهورك، يا ناظم كل محطات حياتك حزن وألم وأسى وسعادة، لكن سعادتك في معظم الأحيان سعادة مؤقتة، لكن هذا حال عمالقة الفن كل حياتهم هم ونكد، لكن هذا سر عظمتهم وسر تميزهم، رحمك الله يا من مت مقتولا، أجرك عند الله محفوظا فلا تحزن.